بنص ساعة بس حضرت كل هاي الاطباق. شفت هذا التعليق ويقول: شيف، علمنا اكله سريعة تتحضر بنص ساعه، اجانا خطار فجاة وما عندنا وقت نطبخ. سهله. مو تدلل. لا تدوخ ولا تحتار، توترز هو الخيار. وتفضلوا، توترز عضيدك هو اللي راح ينقذك بهيج موقف ويفيدك. فراح نسوي اسرع تمن احمر يتحضر ب5 دقائق ونطلب السمك من توترز. راح اوصي السمك من التطبيق، اسهل لي واسرع لي وتوصل لي باسرع وقت. وبما ان احنا مقسومين قسمين بالبيت، قسم يحب السمك وقسم لا، راح اطلب مندي دجاج ويا السمك من مطعمي المفضل بخصم 30%. توترز دائما قريب، بكل بساطة ننزل التطبيق من المتجر ونستمتع بالخصومات اللي موجودة بمحافظتنا على اغلب المطاعم. هاي هي حمله عضيدك اللي فعلا راح تفيدك. لا تنسون تستغلون الخصومات لحد يوم 15 بالشهر. بين ما يوصل الطلب نحضر التمن الاحمر بالطريقة السريعه. شوية زيت، خاشوقتين كبار معجون. سر رهيب من اسرار التمن الاحمر، نضيف خاشوقه كاتشب فوقهم. نحمس المعجون كلش زين، ننزل تمن مغسول بس، نقلبه ويا المعجون كلش زين، مي حار الى ان يغطي التمن. واهم خطوه، لا تنسون الملح مثلي. وهسه نغطيه ونتركه يستوي بين ما يوصل الطلب، وما ياخذ وقت هوايه، مثل توصيل توترز السريع. نصيت النار جوا التمن، وبعد 20 دقيقة من الطلب وصل لي المندوب الاول. هذا السمك وصل، تعالوا نرتب الطبق. احتاريت بالاطباق، يا طبق اختار؟ وهذا التمن الاحمر مالتنا صار جاهز. اختاريت هذا الطبق، قدمت بيه السمك. وبس هيك كمل طبقنا لليوم. اتمنى تستفادون من الخصومات وتستغلوها. حتى انا اليوم مطقم ويا توترز. توترز عضيدك هو اللي راح ينفعك ويفيدك. اذا جاك خطار لا تدوخ ولا تحتار، توترز هو الخيار.